السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الطلبة والطالبات في هذا البث المباشر اللي غادي يكون كحصة مباشرة في مادة ستاتستيك ديسكريبتيف. إن شاء الله اليوم غادي نخدموا على لو شابيتر ديال لي سيري ستاتستيك ا دو فاريابل، بويسك شفت باللي الأغلبية ديال الطلبة عندهم شوية ديال المشاكل في هذا لو شابيتر. دونك على ما يلتحقوا باقي الزملاء ديالكم، ونتمنى منكم تبارطاجيو هذا اللايف هذا باش كلشي يستافد. كذلك يمكن لكم ديروا ان تاغ لي زامي ديالكم اللي كتعرفوهم راهم كيبريباريو دابا بور لي زيكزامان ديال اس 1، سواء ايكونومي اس 1 او لا بيولوجي اس 3، بيسك عندهم نفس الموديول ونفس المفاهيم. الوغ قبل ما نبداو الشابيتر ديالنا اليوم، اول حاجه بعدا بغيت نسولكم واش كاين الصوت. دونك واش الصوت واضح باش ملي نشتغلوا على التمارين كلشي يكون كيوصلوا الصوت. دونك انا كنشوف لي كومونتير ديالكم، جاوبوني عفاكم واش الصوت ديالي مسموع وواضح. Très bien. Donc مزيان كلشي وصلوا الصوت مزيان، هذه حاجه مزيانه. دونك قبل ما نبداو لو موديول لابد نديروا واحد لو بتي رابيل على ما يلتحقوا باقي الزملاء. هذا لو بتي رابيل مهم بزاف، هما لي نوسيون دو باز ديال لا ستاتستيك ديسكريبتيف، شويه ديال التيوري. الوغ لا ستاتستيك ديجا سي ان انسومبل ديال لي زوتي سيونتيفيك، واحد المجموعه ديال الاليات العلميه كنوظفوهم باش ندرسوا واحد الظاهره، نحلوا معطيات ديالها ونعطيو اون انتربريتاسيون، يعني تاويلات. هنا في لاستاتيستيك كاين بعض الامور اللي خصكم ضابطينهم، شي حوايج دي تيرمينولوجي، مصطلحات اللي خصو يكونوا ضابطينهم. اول مصطلح واللي هو لا بوبولاسيون. دونك بوبولاسيون كوم بروميير تيرم. دونك لا بوبولاسيون اللي هي الساكنه، الساكنه الاحصائيه. دونك شنو هي لا بوبولاسيون؟ سي توت سامبلومون ببساطه البوبولاسيون هي الفئه المستهدفه من شي دراسه احصائيه. ملي كندير انايا شي دراسه احصائيه اون ايتود ستاتستيك، راه لابد كاينه واحد الفئه مستهدفه. هذيك الفئه اللي انا كنمشي كنسولهم وكناخذ من عندهم الاجابات، هذيك الفئه هي اللي كنسموها لا بوبولاسيون. وهنا كوم غومارك لا بوبولاسيون بالعربيه هي الساكنه. هذا ما كيعنيش ان لا بوبولاسيون راه ديما بنادم، داكور؟ راه في الستاتستيك راه ماشي ديما كندرسوا بنادم، نقدروا ندرسوا دي زوبجي، نقدروا ندرسوا دي زيتابليسمون، نقدروا ندرسوا نيمبورت كوا. المهم راه كيتسمى اون بوبولاسيون، ولكن اللي تركزوا عليه بوبولاسيون ماشي هي بنادم، داكور؟ ماشي ديما. اهم مصطلح اللي من بعده اللي هو كاركتير او لا فاريابل. دونك بالعربيه الميزه. كاركتير او لا فاريابل هو اهم حاجه في لاستاتيستيك. شنو زعما كاركتير؟ الكاركتير هو انت شنو مشيتي كدرس، او لا بصيغه اخرى سي لو سوجي ديال ليتود ستاتستيك، هو موضوع الدراسه الاحصائيه. ملي كنديروا اون ايتود ستاتستيك ما يمكنش نديروها غير هكاك بلا موضوع، لابد كاين واحد لو سوجي. باغ اكزومبل غادي نمشيو عند واحد لونفي ديال الطلبه ديال العام الاول، نسولوهم شحال خداو الباك، داكور؟ دونك هنا الا سولتكم شكون هي لا بوبولاسيون، راه باينه هي لي زيتيديون ديال داك لونفي، الفئه المستهدفه. الا سولتكم شكون هو لو كاركتير، يعني هذيك الفئه المستهدفه علاش سولتها، هذاك هو اللي كنسموه لو كاركتير. دونك بيان سور لو كاركتير في هذه الحاله غادي يكون هو لا نوت دي باكالوريا. نزيدو دائما في السياق ديال لو كاركتير، الا جينا هنايا نتعمقوا فيه اكثر الانواع ديال لو كاركتير. دونك كيف ما كتعرفوا كاينين دو تيب دو كاركتير اون جينيرال. دونك عندي لو كاركتير او لا لو فاريابل، بحال بحال. لو كاركتير فيه جوج ديال الانواع، كاين ما يسمى لو كاركتير او لو فاريابل كونتيتاتيف، وكاين الكاليتاتيف. جوج الانواع خاصكم تكونوا ضابطينهم وتعرفوا كيفاش تميزوا ما بيناتهم ديال لو كاركتير. لو كاركتير اللي كيكون كونتيتاتيف والكاركتير اللي كيكون كاليتاتيف.
كونتيتاتيف جات من كونتيتي، وكونتيتي هي كميه، يعني شي حاجه كتعبر. ايفيكتيفمون الكاركتير كونتيتاتيف هو اي كاركتير يمكن لنا نعبروه بصيغه اخرى، اي كاركتير يمكن لك تعبر عليه بالارقام دي شيفر. مثلا الا سولتكم انا على لا نوت دو باك ديالكم، الكاركتير هو لا نوت دو باك، واش غتجاوبوني بالارقام اولا بالحروف؟ سولتك على لا نوت، دونك بيان سور غتجاوبني بالارقام، هذا كيتسمى كونتيتاتيف. الا سولتك لا كولور بريفيري، واش هذا كيكون كونتيتاتيف؟ واش لا كولور بريفيري غتكون كونتيتاتيف؟ لا، علاش؟ حيت الا جاوبتيني ما غتجاوبنيش برقم، غتجاوبني بكلمه، غتقول لي روج ولا نوار ولا فير، اون جينيرال غتجاوبني بكلمه ماشي رقم، سيتادير ماشي كونتيتاتيف وانما كاليتاتيف. كاليتاتيف هو داك الفاريابل اللي كيتعبر عليه بالكلمات ماشي بالارقام. الوغ هذا الكونتيتاتيف كينوست منه جوج ديال الانواع، كاين ما يسمى لو كونتيتاتيف ديسكري ou le quantitatif continu. Donc هادشي راكم عرفتو، جوست كنديرو ان رابيل وصافي تسخينه، غير شويه ديال التسخينه. الوغ شنو زعما ديسكري كونتينيو؟ ديجا هاد ديسكري وكونتينيو راه جوج ديال الكونتيتاتيف، يعني داك الفاريابل اللي كيتعبر عليه بالارقام بالاعداد. هاد الاعداد فيهم جوج حالات، يا اما يكونوا اعداد صحيحه طبيعيه، داكوغ، هاد الفاريابل اللي كان كونتيتاتيف وكانوا دوك الاعداد اعداد صحيحه طبيعيه، ديك الساعات كنقولوا باللي لو فاريابل اللي ديسكري. شو زعما اعداد صحيحه طبيعيه؟ تو سامبلومون يعني انا هذا الفاريابل كينتمي لمجموعه اعداد صحيحه طبيعيه اللي هما شنو؟ 0 1 2 3 انسي دو سويت. ما فيهمش الناقص، ما فيهمش شي عدد سالب، ما فيهمش الفاصله، ما فيهمش الجذر، يعني غير اعداد صحيحه طبيعيه. مثلا الا سولتكم على لو كاركتير اللي هو لا نوت دو باكالوريا، واش هذا لو كاركتير يقدر يكون بيان سور هو كونتيتاتيف، واش يقدر يكون ديسكري؟ واش لا نوت دو باكالوريا هي فاريابل ديسكري؟ دونك لا، ما يمكنش يكون ديسكري. علاش؟ هو راه كونتينيو، بويسك الا سولت شي واحد على لا نوت دو باك راه يقدر يقول لي 15.5، يعني ما بقيناش بعدد صحيح طبيعي. بهذاك اللي ماشي ديسكري سيتادير كونتينيو، يعني اون جينيرال كينتمي لار توت لي نومبر، داكوغ. ان اوتر فاريابل نلقاو شي مثال، شي فاريابل يكون ديسكري بيان سور كونتيتاتيف. مثلا الا درت اون ايتود ستاتيستيك على لو نومبر دو فخير، عدد الاخوه عند الطلبه. دونك عدد الاخوه عند الطلبه بيان سور راه هو كونتيتاتيف، حيت الا سولتك شحال من اخ عندك غتجاوبني بعدد، ما غتقولش لي كلمه. هذاك العدد اللي غتعطيني واش هو صحيح طبيعي ولا ممكن يكون عدد حقيقي؟ سيغمون صحيح طبيعي. ما يمكنش نسولو شي واحد شحال عندك من اخ ويقول لك عندي 3.24 اخ، لا هذه ما كايناش. يا اما يقول لنا صفر او لا واحد او لا جوج او لا ثلاثه او لا اربعه الى اخره. دونك هذاك فاريابل اللي هو ديسكري. اي بور لو كونتينيو يعني كاع لي فاريابل اخرين، مثلا لا نوت، لو سالير، لاج، لا تاي، انسي دو سويت. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذه القضيه. ندوزو بور لو كاليتاتيف. لو كاليتاتيف هو هذاك لو فاريابل اللي ما كنعبروش عليه بالارقام وانما كنعبروا عليه بكلمات. وهذا مثلا لا كولور، مثلا لوريجين، انسي دو سويت، لا ناسيوناليتي الى اخره، كاع لي فاريابل اللي نعبروا عليهم بكلمات. هذا الكاليتاتيف فيه حتى هو ثلاثه ديال الانواع وسط منه، كاين فيكم اللي قراوهم كاين فيكم اللي لا، ماشي مشكل نشيروا لهم. الوغ في الكاليتاتيف كاين ثلاثه الانواع. كاين لو كاليتاتيف الاول اللي كيتسمى اوردينال، كاليتاتيف اوردينال. الوغ شنو زعما اوردينال؟ اوردينال جات من اوردر، والاوردر هو الترتيب. امتى كيتسمى الكاليتاتيف اوردينال؟ مني هذاك الفاريابل كياخذ دي موداليتي، زعما كياخذ نتائج، هذوك النتائج نقدروا نرتبوهم. مثلا الا سولتكم على الفاريابل اللي هو لا مونسيون دي باكالوريا، ديجا راه هو كاليتاتيف، حيت الا سولت شي واحد على لا مونسيون ما غيجاوبنيش بعدد، غيقول لي بيان، اسي بيان، تري بيان، مزيان، هو كاليتاتيف. واش هو اوردينال؟ وي، علاش؟ لان دوك لي موداليتي يعني النتائج اللي هما اسي بيان، بيان، تري بيان الى اخره كنقدروا نرتبوهم سواء تزايديا او لا تناقصيا. تزايديا نقول باسابل، اسي بيان، بيان، تري بيان، او لا بالعكس تناقصيا. اون جينيرال كيترتبوا كنسموه اوردينال. النوع الثاني في الكاليتاتيف دائما واللي هو نومينال. الوغ النومينال هو الفاريابل اللي لي موداليتي ديالو ما كيترتبوش، داكوغ، ما كترتبش. بحال مثلا لا كولور بريفيري. الا درت اون ايتود ستاتيستيك على لا كولور بريفيري غيجيوني بزاف لي موداليتي. ملي كنقول لي موداليتي يعني النتائج، بحال مثلا روج، نوار، فير، جون، كل واحد شنو غيقول لي. واش نقدروا نرتبوا لي موداليتي؟ ما يمكنش، ما نقدرش نرتب لي كولور، داكوغ. الوغ هذا كيتسمى نومينال. وكاين لو ديرنيي كا واللي هو بينير. الوغ لو فاريابل بينير، بين هي جوج، بين كتعني جوج،
بينير هو هذاك لو فاريابل كاليتاتيف اللي كياخذ جوج ديال لي موداليتي. يعني ملي غديروا اون ايتود ستاتيستيك غيجيوك فقط جوج اجابات. مثلا شي مثال فكروا في شي مثال يكون بينير تري سامبل. لو سكس باغ اكزومبل، الا مشيت لواحد لونيفرسيتي ودرت اون ايتود ستاتيستيك على لو سكس دي ستوديون، نشوف شحال عندي ديال لي زون نشوف شحال عندي ديال لي فام، هذاك غادي يكون كاليتاتيف بيان سور ما كيتعبرش عليه بالارقام، وغادي يكون بينير علاش حيت كاينين غير جوج اجابات اوم فام ما كاينش شي حاجه اخرى. دونك هذه اون بتيت انترو على لي نوسيون دي فاريابل. يمكن لكم تنوطيو هاد الخطط هذه بالنسبه للناس اللي بغاو ينوطوها، وندخلوا ان شاء الله لو شابيتر ديال لي سيري ستاتيستيك ا دو فاريابل. إذا على بركة الله نبداو لو شابيتر ديالنا اللي هو لي سيري ستاتيستيك ا دو فاريابل. شفتوا في لي سيري ستاتيستيك ا اون فاريابل فاش كنديروا اون ايتود ستاتيستيك وكندرسوا واحد الحاجه تقدر تكون ديسكري ولا كونتيني ما كيهمناش، المهم كندرسوا ان سول فاريابل سميناه اكس. الوغ ملي كندرسوا كنقدروا نقادوا ان طابلو تنمثلوا فيه لي دوني على حسب لو فاريابل كيف داير. ابخي غنحط لكم واحد الريزومي باش تعرفوا كل طابلو امتى كنحطوه. بيان سور كنحطوا لو طابلو كنقدروا نحسبوا لا مويان لو مود لا ميديان انسي دو سويت كاع دوك لي بارامتر. هنا في هذا الشابيتر كندرسوا جوج ديال الحوايج في نفس الوقت، كندرس جوج ديال لي فاريابل. يعني فاش كنمشي لون بوبولاسيون ما كنسولهاش غير على واحد الحاجه، مي بلوتو كنسولها على جوج ديال الحوايج باش نحاول ما امكن ندرس العلاقه بيناتهم الى اخره. الوغ بور ليكونومي باغ اكزومبل الناس ليكونومي ملي فاش كيحتاجوا لي سيري ستاتيستيك ا دو فاريابل باغ اكزومبل ملي كيبغيو يبيعوا ان برودوي كيخصهم هو الاول يدرسوا ديك لا بوبولاسيون كيفاش دايره، يدرسوا لا بوبولاسيون كيفاش كتصرف في لو بيدجي ديالها. يعني غيدرسوا العلاقه ما بين لو سالير ديالهم مع باغ اكزومبل لي ديبونس ديالهم انسي دو سويت. هنا كنحتاجوا لي سيري ستاتيستيك ا دو فاريابل. الوغ دونك كيف ما شفتوا لي سيري ستاتيستيك ا اون فاريابل كنقادوا ان طابلو، راكم عرفتوا الطابلو كيف داير. بوغ لو كا ديال دو فاريابل كاين عندنا ما يسمى لي طابلو دو كونتينجونس. هاد لي طابلو دو كونتينجونس هما دي طابلو كنمثلوا فيهم جوج ديال الفاريابل، جوج ديال لي فاريابل اون ميم طون. الوغ كيفاش كيكون التمثيل؟ هنايا ملي كنلاحظوا يكون دو فاريابل اكس اي اي كندرس جوج لي فاريابل، يعني كل فاريابل في هادو عنده دي موداليتي ديالو، عنده نتائج اللي كياخذها. مثلا غادي ندرس باغ اكزومبل مثلا غادي ندرس لا نوت دو باك مع لا نوت ديال اس 1 بالنسبه للناس اللي دوزو اس 1، جوج ديال الحوايج باش ندرس العلاقه بيناتهم. الوغ لا نوت دو باك كتاخذ دي موداليتي مثلا مجالات الى اخره. لا ميم شوز بالنسبه لي غير اون جينيرال كنحطوهم في واحد لو طابلو بحال هذا الشكل. بيان سور هنا كتكون عندي اكس وهنايا ايكغيك، هنايا اكس لي موداليتي اللي كياخذ اكس داكور، اكس واحد اكس جوج اكس ثلاثه الى اخره. المهم اون جينيرال كاينه هنا اكس اي، دونك نقدر نسميها اكس اي. هنا كتلعب اكس اي حتى لاخر موداليتي واللي هي اكس بي. يعني الا سولتكم في هنا شحال كاين من موداليتي ديال اكس، راه كاين بي ديال لي موداليتي. تفهمنا؟ بوغ ايكغيك لا ميم شوز، غير هو اكس رابطينها باي، هذه عقلتوا عليها اكس اي ان اي اف اي باينه. دابا ملي كيتزاد ايكغيك ما غنسموهش حتى هو اي، غنعطوه ان اوتر انديس غنسموه جي، غيولي ايكغيك جي. كياخذ حتى هو دي موداليتي ديالو ايكغيك واحد ايكغيك جوج ايكغيك ثلاثه ايكغيك اربعه الى اخره. المهم كاين هنايا ايكغيك جي. شوف انت الجي شنو غتعطيك؟ اخر فالور كنسموها ايكغيك كيو. يعني الا سولتكم شحال من موداليتي كاينه هنا راه كاين كيو ديال لي موداليتي. فهمنا؟ دابا هنا اللي كيهمنا هو هذا الوسط هذا، دونك غادي نحاول نديرو اونكادريه باش يبان لكم. فوالا
دونك هذا الوسط هذا اللي اونكادريتو نتمنى يكون كيبان لكم تما في اللايف. هذا الوسط هذه لي فالور اللي كاينين هنا اش كيكونوا. غادي ندير ان فلاش باك في لو كا ديال ان سول فاريابل في لاطابل ديال ديسكري باغ اكزومبل كنقولوا هنايا اكس اي وهنايا كنحطوا ان اي اف اي الى اخره. هاد الثلاثه راكم عرفتوها. مثلا غنحط دي موداليتي هنا مثلا عندي 0 1 2 3 انسي دو سويت. قدام صفر ان اي شنو زعما ان اي ديال صفر سيتادير ليفيكتيف اللي ديال صفر. شوف صفر شحال عندك من مره مثلا كاينه 43 مره واحد كاينه 20 مره جوج كاينه 15 مره انسي دو سويت. اشنو كتعني هذا الشيء؟ كتعني بلي لا موداليتي صفر راه عندي 43 مره، لا موداليتي واحد راه عندي 20 مره، لا موداليتي جوج عندي 15 مره وهي غادا. بيان سور الا جمعت هادشي كامل راه كنلقى ما يسمى ليفيكتيف توتال ان. مزيان. دابا هذا في لو كا ديال ان سول فاريابل. ندوزو دابا لهذا لو كا اللي عندنا حنا ديال دو فاريابل. اش كاين عليه هاد الكتابه هذه اللي كاينه هنا؟ هذا العدد اللي كاين هنا الا شفتو راه مكتوبه ان واحد واحد. هذه الاشاره ما كتقراش ان 11 كتقرا ان واحد واحد. هذه اللي حداها كتقرا ان واحد جوج. علاش ان واحد واحد؟ علاش ان واحد جوج؟ ديجا هاد ان هذا سي ان افيكتيف. هادشي اللي الوسط راه هو ليفيكتيف. هنا في لو كا ديال ان فاريابل افيكتيف غير عندي غير اون كولون. هنا راه عندي توت ان طابلو اللي هو افيكتيف. هنايا كتلعب ان اي جي. دونك غادي نمسح له طابلو باش نوضحو هادشي شويه بشويه. ان اي جي هو ليفيكتيف اللي كيلعب هنايا. سيتادير مثلا هاد ان واحد واحد اش كتعني؟ شنو هو المدلول ديالها؟ هاد ان واحد واحد اسيادي راه هي بحال الا قلتي العدد ديال ليفيكتيف ولا العدد ديال لي زونيتي ولا العدد ديال الناس الا كاع بغينا نسموهم ناس، العدد ديال الناس اللي عندهم لا موداليتي الاولى اكس واحد وعندهم لا موداليتي في الاكس وعندهم لا موداليتي الاولى في الايكغيك. يعني العدد ديال الناس اللي عندهم اكس واحد وعندهم ايكغيك واحد. هذه اللي حداها اش غتكون كتعني؟ هذه غتكون العدد ديال الناس اللي عندهم اكس واحد ولكن عندهم ايكغيك جوج. الا نقصت مثلا هذه اللي هنايا اش كتعني؟ هذه كتعني العدد ديال الناس. دونك هنايا نشوفوا على حسب اي انا كاينه اي جوج. سيتادير العدد ديال الناس اللي عندهم لا موداليتي اكس رقم اي شوف شنو هي اي وعندهم لا موداليتي ايكغيك رقم جوج. فهمنا؟ بواحد الطريقه واحده اخرى ان اي جي راه هو ليفيكتيف ديال الناس اللي عندهم لا موداليتي اكس اي وليفيكتيف ديال الناس اللي عندهم لا موداليتي ايكغيك جي. تلاقي ديالهم. فهمنا؟ تلاقي ديالهم اكس اي مع ايكغيك جي. هنا غنتفقوا على واحد الحاجه باش نسهلوا الحساب هذا الشيء اللي جاي من بعد. شنو هي هذه الحاجه؟ اي جي عقلوا مزيان على هذه. ديما اي اللي ريبريزونت لا ليني. هذه اي اللي ريبريزونت لا ليني. جي كتريبريزونتي لا كولون. لا ليني لا كولون. اي ديال لا ليني ديال السطر. جي ديال لا كولون. يعني شنو؟ يعني الا قلت لكم مثلا هاد ان جوج واحد ان جوج واحد اش كتعني؟ شكون هي اي هنايا في هذا؟ دونك حنا نديفلوبيوها. هذه شنو هي؟ اي شحال كتسوى؟ جي شحال كتسوى؟ الوغ في هذا لو كا عندي اي هي جوج. راه ديما اي جي ما كنقلبوهمش كنقولوا جي اي جي. اي هي جوج جي هي واحد. يعني هاد ان جوج واحد ماشي ان 21 ما كتقراش ان 21 كنقولوا ان جوج واحد. ان جوج واحد بحال الا قلتي ليفيكتيف اللي كاين في لا ليني الثانيه لا ليني الثانيه واللي كاين في لا كولون الاولى. ليفيكتيف اللي كاين في لا ليني الثانيه. فين هي لا ليني الثانيه؟ ها لا ليني الاولى ها لا ليني الثانيه ها لا ليني الثانيه. هي لا كولون الاولى ها لا كولون الاولى. فينا بلاصه ثلاثه وثلاثه هنا. الوغ هذا هو ان جوج واحد. فهمنا؟ الا قلت لكم ان ثلاثه واحد شنو كتعني هذه الكتابه؟ كتعني ليفيكتيف اللي كاين في لا ليني الثالثه كولون الاولى. راه ديما لا ليني عندها كولون. ان 3 واحد الافيكتيف اللي كاين في لا ليني الثالثه كولون الاولى. مزيان. الوغ نكمل. هنا توجور في لا ديسكريبسيون ديال لي طابلو دو كونتينجونس شنو شفنا لي موداليتي شفنا ليفيكتيف اللي كاين الوسط. انا دابا نهضروا على هذا العمود اللي كاين هنا. داكور؟ مع هذا العمود مع هذا السطر اللي كاين تحت. دونك كل واحد في هادو اشنو كيعني؟
هذا كيتسمى ليفيكتيف مارجينال. داكور، على حسب واش ليفيكتيف مارجينال دو اكس او لا دو ايكغيك. هذا السطر هذا كيعني ليفيكتيف مارجينال. هاد ان اي بوان، ان هادي سي ان اي بوان، ان اي بوان. علاش سميناها ان اي بوان؟ نورمالمون كيخص تكون سميتها ان اي جي. ان اي جي، اي هو ديال لا ليني، جي ديال لا كولون. دابا باش تفهموا وتعقلوا عليها علاش سميناها ان اي بوان، انتبهوا معايا. من هذا مثلا هذا العدد اللي كاين هنا لهذا العدد اللي كاين هنا، انا انتقلت من هنا لهنا. اشنو بدلت؟ واش بدلت لا ليني او لا بدلت لا كولون؟ شوفوا مزيان، من هنا لهنا اشنو بدلت؟ واش لا ليني ولا لا كولون؟ واش لا ليني او لا لا كولون؟ دونك بطبيعه الحال بدلنا لا ليني، لا كولون راه بقينا في نفسها. داكوغ، بحال شي عماره، اعتبروها بحال شي عماره، وهذه تبقى وهذه تبقى وهذه تبقى. واش من هذه الطبقه لهذه الطبقه بدلتي الطبقه، بدلتي النيفو ديالك، ولا بدلتي العماره كامله؟ راه بدلتي غير ليطاج فين كاين. يعني هنايا تبدلات لا ليني. لا ليني باش كنرمزوا ليها باي، داكشي علاش بقات اي. وشكون هي اللي بقات مفيكسيه ما تبدلاش؟ لا كولون اللي هي الجي. داكشي علاش بلاصه الجي درنا بوان، يعني راه كولون الجي راه مفيكسيه، كنسموه ان اي بوان. هاد ان اي بوان كيتسمى ليفيكتيف مارجينال ديال من؟ ليفيكتيف مارجينال ديال من؟ يا اما ديال اكس يا اما ديال ايكغيك. باش تعرف ديال من، شوف هذا مع اشنو الموداليتي مع من مقابل. شوفوا مع من مقابل مع هذا السطر، وهذا السطر ديال من؟ هذا السطر راه اكسات اللي كاينين هنا، سيتادير ليفيكتيف مارجينال دو اكس. كيفاش كنديروا نجبدوا هاد الاعداد اللي كاينين هنا؟ ساهله، جوست كديروا لا صوم ديال كاع هاد الاعداد اللي كاينين في هاد لا ليني كامله. دونك هنا كاملو لا صوم ديال هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا غيعطيك هذاك العدد تحطوه. عاوتاني هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا غيعطيك واحد العدد تحطوه هنا، وهي غادا تضمن لاطاق كامله دوز عليها بهاد لا صوم باش تلقى ليفيكتيف مارجينال دو اكس. رانا نهبطوا لهذا دابا اللي لتحت، هذا سميتو ان بوان جي. ان بوان جي. علاش سميتو ان بوان جي؟ راه نفس البرهان. الا انتقلت من هنا، شوفوا معايا، من هنا انتقلت لهنا مثلا، ولا اي وحده فيهم، المهم من هنا انتقلت لهنا، اشنو بدلت؟ واش بدلت لا ليني وبيان بدلت لا كولون؟ دونك راه باينه، راه بقيتي في نفس لا ليني. اشنو بدلتي؟ بدلتي لا كولون، انتقلتي من كولون لكولون، يعني لا ليني بقات فيكسي، ولا ليني هي شكون؟ هي اي. داكشي علاش بلاصه اي درنا بوان نقطه. الوغ كو بور جي راه هي اللي تبدلات، الجي هي لا كولون، لا كولون تبدلتي، راه هاد الكولون ماشي هي هاد الكولون، تبدلات لا كولون، سيتادير سميناه ان بوان جي. وحتى هو كيتسمى ليفيكتيف مارجينال دو. دونك ديال من غيكون؟ بيان سور غيكون ديال ايكغيك، لانه مقابل مع ديال ايكغيك، متوازي مع ديال ايكغيك. فهمنا؟ دونك ليفيكتيف مارجينال دو ايكغيك. سي بون؟ الوغ هذه واحد الحاجه بالنسبه لو كالكول ديال لي فريكونس. الا بغيتي تحسب لا فريكونس التردد، عقلتو فاش كنقولوا اف اي كلشي عارف هذه اف اي شنو هي ان اي على ليفيكتيف توتال ان، هذه معروفه. ولكن دابا راه ما بقاش عندي غير اف، ما بقاش عندي غير اي، راه عندي دابا يا اي وعندي جي. الوغ ما غاديش نبقاو نسموه غير اف اي، غيولي اف اي جي. اف اي جي بطبيعه الحال حتى هنا غتبدل، ما غتبقاش غير ان اي، غتولي ان اي جي. وغنخدموا بهذه العلاقه بور لو كالكول ديال لا فريكونس. داكوغ، يعني الا قلت لك مثلا لا فريكونس 3 جوج راه هي نيت ليفيكتيف 3 جوج على ليفيكتيف توتال. مي هنا كيفاش بيان سور باين كيفاش غنجبدوا 3 جوج، راه هذه حاجه صافي اتفقنا عليها. ان 3 جوج يعني ليفيكتيف اللي كاين في لا ليني الثالثه كولون ثانيه، ليفيكتيف اللي كاين في ليني الثالثه كولون ثانيه. اما ان ليفيكتيف توتال كيفاش غدير تجبدو؟ راه توت سامبلومون مني تحسب ليفيكتيف مارجينال سوا ديال اكس او لا ديال ايكغيك. ديجا ما قلناش كيفاش كنحسبوا ليفيكتيف مارجينال دو ايكغيك، راه سي تري فاسيل. باش تحسب ليفيكتيف مارجينال دو ايكغيك مثلا بغيتي تشوف داك العدد اللي تيخرج لك هنا، اش غدير؟ راه غير كتحسب لا صوم ديال كاع هذوك الاعداد اللي فوق منه. داكوغ، غدير هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا، غتلقى العدد هنا. باش تلقى هذا لا صوم ديال كاع اللي فوق منه الى اخره. ملي كتلقى ليفيكتيف مارجينال ديال اكس
وليفيكتيف مارجينال ديال ايكغيك الا بغيتي تعرف شكون هو ليفيكتيف توتال اجمع غير هاد الاعداد اللي هنا ديال ليفيكتيف مارجينال غير يعطيك واحد العدد ان اللي هو نيت العدد اللي خصك تلقاه الا جمعتي هذا. يعني ليفيكتيف توتال عندك جوج طرق باش تجبدو، يا اما تجبد بليتو هما ثلاثه، يا اما تجبدو تحسب لي لا سوم ديال ليفيكتيف مارجينال دو اكس، هاد السطر كامل تنزل عليه بالزائد شنو غتلقى، يا اما تجبدو بلا سوم ديال ليفيكتيف مارجينال دو ايكغيك، هاد السطر كامل تنزل عليه بزائد خصك تلقى ليفيكتيف توتال. او لا بصيغه اخرى ولكن فيها شويه الخدمه، جمع كاع هاد الاعداد اللي عندك هنا في لاطاب الوسط غتلقى ان باش تعرف الحساب ديالك بلي راه كوريكت. الوغ اون باس مانتون لواحد ليكزومبل، هذا غير شويه ديال التيور، هذا تقديم ديال لي طابل دو كونتيجونس. ندوزو لواحد ليكزومبل، داكور، اكزومبل نحاولوا نابليكيو فيه نجبدو دي دوني ونحطوهم ونمثلوا ان تابلو. دونك نسحلوا طابلو. Ok, c'est bien. Donc, je vous mets un exemple là. Les données suivantes représentent les résultats d'une étude statistique voilà, chez 30 étudiants sur le nombre de frères, sur leur nombre de frères, les rois X, et leur nombre de sœurs, les rois Y. Alors, شنو كيعني هاد لي دوني، هاد لا سيري هادي اللي عطاونا هنا، شنو كتعني؟ مثلا إلا مشيت وخديت هذا العدد هذا اللي هنا، هذا لو كوبل بليتو ماشي عدد، سي ان كوبل لانه فيه زوج، فيه اكس و واي. اش كيعني هذا؟ هذا راه واحد من دوك 30، هذا لو كوبل راه بحال قلتي الاجابه ديال واحد السيد، واحد الطالب من دوك 30 طالب. مزيان، اشنو كتعني هذه الاجابه؟ راه قلنا بلي كاين اكس ايكغيك، هذا هو الاكس، هذا هو الايكغيك. شنو هو اكس؟ سي لو نومبر دي فخير، ها هي. ايكغيك سي لو نومبر دو سور، داكوغ. الوغ شنو كتعني جوج واحد؟ كتعني بلي هاد ليتيديون هذا راه عنده جوج ديال لي فخير وعنده اون سول سور، جوج ديال الاخوه وواحد الاخت. فهمنا؟ الا انتقلنا مثلا هذا اللي هنا، هذا كيعني ان هاد ليتيديون عنده واحد الاخ وجوج ديال وثلاثه بليتو ديال الاخوات. فهمنا؟ دونك دابا خصكم تكونوا عارفين كيفاش تقراو لي دوني ديال لي سيري ا دو فاريابل. دابا الا بغينا نمثلوا هاد لي دوني هادو في ان تابلو دو كونتيجونس. Donc, il faut créer tout d'abord un tableau, d'accord? اش كنديروا في هذا الطابلو؟ هنايا في هذا القنت هذا كدير واحد الشرطه هنا، كدير اكس ايكغيك، سيتادير هذا السطر هذا راه لي موداليتي ديال ايكغيك وهذا لي موداليتي ديال اكس. دابا باش غتعرف شنو هما الارقام اللي غتكتب هنا، حيت راه كلشي انت غتستجبدو من انطلاقا من هذا التمرين. دابا ايكغيك شنو هو؟ سي لو نومبر ديال لي سور، يعني هذا الرقم الثاني. شوف انت شنو هما هذا الرقم الثاني، شنو هما الاعداد اللي كياخذ. كنلاحظ بلي كاينه واحد، كاينه جوج، كاينه جوج عاوتاني ثلاثه، فوالا دونك كاين واحد وجوج وثلاثه، كاين صفر. زيد شنو كاين مازال؟ سيتو، عندي صفر وعندي واحد وجوج وثلاثه، هو اللي كياخذ ايكغيك. دونك غتكون 0 1 2 3. بوغ اكس لا ميم شوز، اكس هو العدد الاول. شوف شنو هما الاعداد اللي كياخذ بنفس الطريقه، غتلقاو بلي كياخذ صفر واحد جوج وثلاثه. هنا شنو هي لا كولون؟ سي ديال ليفيكتيف مارجينال ديال من مقابله مع اكس، سيتادير ليفيكتيف مارجينال دو اكس اللي كنسموها ان. اش كتسمى ديال اكس من هنا لهنا كتبدل لا كولون، اما بليتو فوالا كتبدل لا ليني، اما لا كولون فيكسي سيتادير ان اي بوان، وهذه اللي هنا سي ان بوان جي، داكوغ. تعمر دابا كيفاش غادي نلقاو هاد لي فالور اللي كاين هنا؟ هذا العدد هذا اللي كاين هنايا اش كيمثل ليا؟ كيمثل ليا العدد، سي ان افيكتيف، العدد ديال الطلبه اللي عندهم صفر اخ وصفر اخت، صفر اخ وصفر اخت. شوفوا نتوما هنا شحال من واحد عنده صفر اخ وصفر اخت. دونك نديروا ان سكان فيزويل رابيدمون. دونك فوالا ها واحد عنده صفر اخ صفر اخت، نكملوا. دونك عندنا جوست واحد، داكوغ. ندوزو للعدد اللي تابعو. هذا العدد شنو هو؟ هو العدد ديال الطلبه اللي عندهم صفر اخ ولكن عندهم واحد الاخت، 0 1. قلبوا على صفر واحد شوفوا شحال غتلقاو فيه. دونك صفر واحد ها واحد، صفر واحد صفر واحد ها جوج، ها ثلاثة، فوالا عندنا ثلاثة. ندوزو للعدد الموالي واللي هو صفر جوج، صفر جوج، راه ما نقلبهمش، راه ماشي هي جوج صفر، صفر جوج، حيت اتفقنا بالاول باللي اكس ايكغيك ماشي ايكغيك اكس.
صفر جوج إلا قلبنا عليها غادي نلقاو واحد. دونك نتوما تقدروا ديروا الاسكان، انا ديجا حسبتهم باش ما نضيعوش الوقت. دونك بالنسبه لهنايا صفر ثلاثة عندنا جوج، واحد زيرو زيرو، أربعة واحد ثلاثة جوج أربعة جوج واحد زيرو أربعة واحد واحد. فوالا حنا قدرنا نعمرو ليفيكتيف بارسيال اللي كيكون وسط لاطابل ديال الكونتينجونس. ابخي كيبقى لكم دونك جو كوا باين كيفاش كنعمرو لاطابل، ما فيهاش شي مشكل، جوست كتاناليزي لا سيري وكتعطي. دونك في ليكزامان عندكم دو كا، يا اما يعطيكم شويه الخدمه يعطيكم لا سيري بحال هكا وخصك انت تخرج منها لاطابل عاد غادي دير لي كالكول، يا اما غادي يعطوك لاطابل واجده غادي دوز انت تكمل الحسابات الاخرين. دونك حنا هاد لي فالور تقدروا تفيريفيوهم. دابا نحسبوا ليفيكتيف مارجينال دو اكس. كيفاش غنديروا نلقاو هاد لي فالور كاين هنا؟ سيتادير لا سوم ديال كاع هادوك اللي قبلنا. دونك غادي نديروا 1 زائد 3 زائد 1 زائد 2 كتعطينا 7. صفر زيد عليه 4 زيد عليه 1 زيد عليه 3 دونك كتعطينا 8. جوج و 4 هي 6 زيد عليها 2 هي 8 و 1 هي 9. صفر و 4 4 5 6. سي بيان. ندوزو دابا ليفيكتيف مارجينال دو إيكغيك. دونك 1 زائد اتونسيون راه كاين شي وحدين كيكونوا ما عندهمش الخرانات كيمشيو كيحسبوا حتى هادو، حتى لي موداليتي كيجمعوا مع ليفيكتيف، راه سي فو، راه كنجمع غير ليفيكتيف ما كنقيسش الموداليتي، لي موداليتي راه بوحدهم. 1 زائد 0 زائد 2 هي 3. 3 و 4 و 4 و 4 يعني 4 في 3 12 زيد عليها 3 هي 15. 1 2 4 5 2 3 5 1 1 هي 7. مزيان. دابا كيبقى ليا هاد لا فالور اللي غادي نكتب هنا واللي هي شنو قلنا عليها سي ليفيكتيف توتال. كيفاش كنجبد ليفيكتيف توتال؟ جوست كندير هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي، او لا هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي، راه بحال هكا خصها تعطيو نفس النتيجه. باش تعرف الحساب الصحيح خصها تعطيك نفس النتيجه. الوغ هنا الا حسبنا غتعطينا 30. داكوغ اي ديجا قالوا لنا في لي دوني ديكزارسيس كو ليتود ستاتيستيك درناها شي 30 ايتيديون. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش درنا حتى عمرنا لا طابل. داكوغ نقدروا هنا نعطيكم اون بيتيت ابليكاسيون. حسبوا لينا باغ اكزومبل ان جوج واحد شحال كتساوي ان 3 3 شحال كتساوي ان بوان جوج شحال كتساوي و ان 3 بوان. La même chose pour la fréquence f juge juge ou f 3 juge. يلا دونك الا بغينا نحسبوا هاد لي زيفيكتيف بارسيال ان جوج واحد. شنو زعما ان جوج واحد؟ يعني ليفيكتيف ان سي ان افيكتيف اللي كاين في لا ليني الثانيه كولون الاولى. راه ديما لا ليني عاد لا كولون. لا ليني الثانيه فين هي هذه هي لا ليني الثانيه. ها لا ليني الاولى ها لا ليني الثانيه. ها لا ليني الثانيه كولون الاولى. شحال هو داك العدد اللي تلاقاو فيه؟ لا ليني الثانيه كولون الاولى تلاقاو في زيرو. ان 3 3 لا ليني الثالثه كولون الثالثه. لا ليني الثالثه مع لا كولون الثالثه جوج. ان بوان 2 ان بوان 2 فين راني خدام؟ واش في هذا ليفيكتيف هذا اولا في هذا ليفيكتيف؟ راه باينه باديه بالبوان سيتادير هذا، ولكن البوان 2 الثاني ها الاول ها الثاني هي 15. ان 3 بوان ان 3 بوان راه باينه واش خدام في هذا، ولكن شنو وحده فيهم؟ الثالثه ها الاولى ها الثانيه ها الثالثه اللي هي 9. Pour la fréquence f juge juge c'est-à-dire n juge juge على n يعني n juge juge اللي جا في لا ليني الثانيه كولون الثانيه. ها لا ليني الثانيه ها الكولون الثانيه هي 4 على n توتال 30. f 3 جوج f 3 جوج يعني هي n 3 جوج على n توتال اللي هي n 3 جوج لا ليني الثالثه كولون الثانيه هو 4 نيت. دونك 4 على ليفيكتيف توتال اللي هو 30.
دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابليكاسيون هذه ديال لي طابل كونتينجونس على هاد لا سيري اللي خدمنا عليها وكيفاش جبدنا هاد لي زيليمون هادو اللي كاينين هنايا. دونك من بعد هاد ليكزومبل غادي ندوزو اول حاجه مهمه واللي هما لي ديستريبيسيون مارجينو، سواء لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس او لا دو ايغريك. دونك نمسح الطابلو ونكملوا. Très bien. Alors, هنايا لي ديستريبيسيون مارجينو يعني شي حاجه هامشيه، لا مارج ديال الهامش. دونك في لي ديستريبيسيون مارجينو هو كيفاش تحول واحد لو طابل اللي فيها جوج ديال لي فاريابل، تحول هاد دو طابل كل وحده فيهم فيها ان فاريابل. غادي نبداو بلا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس. فاش كتسمع لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس يعني راه الفاريابل هو اكس، صافي كيبقى عندك واحد ان سول فاريابل، يعني داكشي ديال الشابيتر الاول ان سول فاريابل اللي هو اكس. الوغ كيفاش كنديرو نتعاملوا مع اون طابل فيها دو فاريابل ونخرج منها لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس؟ اول حاجه كيخصني نكون حسبت ليفيكتيف مارجينال دو اكس وليفيكتيف مارجينال دو ايغريك. فهمنا هذه اول حاجه. من بعد شنو كندير؟ كنطراسي واحد لا طابل، انا بغيت لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس، غنطراسي واحد لا طابل فيها الموداليتي اكس وليفيكتيف شنو هو؟ سي ليفيكتيف مارجينال دو اكس تو سامبلومون بحال هذا الشكل. الوغ كناخذ لي موداليتي ديال اكس، دونك انا نكتبهم هنا عندنا اكس ايغريك. انا بغيت لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس كي غادي نحولها جوست غناخذ هذا الصفر كامل، هذا غناخذو كامل كيف ما هو نحطوه هنايا، غيبقى عندي هنايا غير اكس. وهنا غادي ليفيكتيف شنو هو؟ دونك اكس اي ليفيكتيف شنو هو؟ سي ان اي بوان. هذا ليفيكتيف يعني ليفيكتيف مارجينال دو اكس، كتاخذ هذا مع هذا كتزاديهم وكتحط واحد الطابل جديد. ها نتوما تحطوا في اون طابل اللي هي اون طابل عاديه ديال الشابيتر الاول. هنايا ملي كيولي عندك ان سول فاريابل راه تقدر تحسب ليه جميع لي بارامتر اللي كنعرفوا. يعني شنو؟ يعني نقدر نمد لا طابل وندير هنايا اف اي وندير هنايا ان اي كرواسون ان اي دي كرواسون الى اخره، نحسب كاع داكشي الاخر اللي كنعرف نقدر نابليكي عليه عادي جدا. فهمنا؟ دونك نحاولوا قبل ما نخدموا اكزومبل ندوزو لي بارامتر ديال لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس. بيان. دونك فاش كتكون عندي لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس نقدر نحسب ليها لي بارامتر ديالها. اون فوا كتعزل لي فاريابل كل واحد بوحدو تقدر تحسب لكل واحد لا موين لا فاريونس و لي كارتي. دونك نبداو اول حاجه لا موين مارجينال ديال اكس. كيفاش كتحسب؟ سي توت سامبلومون اولا الرمز ديالها كنسموه اكس دوبل بار، داكور؟ اكس دوبل بار. لا موين العاديه لا موين اريثميتيك العاديه ديال اون سول فاريابل كنسموها اكس بار. هنا كتولي اكس دوبل بار بويسك عندي دو فاريابل. الوغ اكس دوبل بار شنو كتسوى؟ هي واحد على ان ليفيكتيف توتال، دونك ان هو ليفيكتيف توتال اللي هو هذا، داكور؟ مضروبه في لا سوم من اي كتساوي واحد حتى الاي كتساوي اش. يلاه ركزوا معايا في لا سوم من اي كتساوي واحد حتى الاي كتساوي اش. كنا كنعرفوا لا موين يعني هذه في هذه زائد هذه في هذه زائد هذه في هذه زائد هذه مقسوم على ليفيكتيف توتال. شحال هو هذا؟ لا سوم من ديال ديجا ديال اكس اي من واحد حتى اش، من واحد حتى اخر موداليتي اللي هي اكس بي. وشحال قلنا عندي تاع لي موداليتي ديال اكس سي بي. اكس اي مضروبه في هذا ليفيكتيف قدامها شنو هو؟ سي ان اي بوان. ما غاديش نقولوا غير ان اي مي ان اي بوان، هذاك اللي خدينا. هذه هي لا فورمول باش كتحسبوا لا موين مارجينال دو اكس. ندوزو لا فاريونس مارجينال دو اكس. بيان سور غنديرو اكزومبل غتفهموا هادشي مزيان. لا فاريونس مارجينال دو اكس راه هي واحد على ان في لا سوم من واحد من اي كتساوي واحد حتى الاي كتساوي بي ديال اكس اي موان اكس بار بلوتو موان اكس دوبل بار او كاري مضروبه في ان اي بوان. يعني شنو كتشد باش تحسب لا فاريونس؟ كتشد اكس اي. شوف شحال عندك هنا في اكس اي نقص منه اكس بار. شكون هو اكس دوبل بار بلوتو؟ شكون هو لا موين. يعني شنو قبل ما تحسب الفاريونس راه ضروري تحسب لا موين. الا قالوا لك في شي سؤال حسب لينا لا فاريونس راه انت خصك تكون ذكي قبل ما تحسب الفاريونس حسب لا موين ضروري، حيت سينو غادي تحتاجها من بعد. اكس اي شوف لا موداليتي اكس اي نقص منها اكس بار ورفعها بالكاري ضربها في ليفيكتيف ديالها.
عاوتاني زيد عليها اكس اي اللي تابعها، نقص منها لا موين وزيد رفعها بكاري وضربها في ليفيكتيف ديالها، وانت غادي نفس العمليه كتجمع هادشي كامل وكتقسمو على ليفيكتيف توتال. داكور. اي فينالمون ليكار تيب مارجينال ديال اكس، دونك هذا راه باين ليكار تيب هو الجذر مربع ديال لا فاريونس. دونك هادو هما لي فورمول اللي عندكم باش تحسبوا لا موين مارجينال، لا فاريونس مارجينال و ليكار تيب في لو كا ديال لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس. نحاولوا نطبقوا هذا الشيء على واحد ليكزومبل بسيط. داكور. دونك لا بلاص فين هي؟ دونك نطبقوا هذا الشيء على واحد ليكزومبل. فوالا. دونك عندنا هذا ليكزومبل هنايا، دونك هما ديجا قادوا لنا لا طاب. دونك سي بلوتو هذاك ليكزومبل الاولاني اللي كنا خدمنا ديال لا سيري. داكور. دونك هو هذا نيت. دونك بغينا نحسبوا مثلا لا موين مارجينال دو اكس. قبل ما نحسب لا موين مارجينال دو اكس خاصني نلقى لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس، وقبل ما نلقى لا ديستريبيسيون مارجينال كيخاصني نلقى ليفيكتيف مارجينال. دونك هادشي هو اللي غادي نديرو، غادي نعاودو نديرو هنايا اكس واي، هنايا سميتو ان اش سي ان اي بوان، وهنايا ان بوان جي. لي فالور اللي غيكونوا هنايا هما هاد لا سوم، واحد زيد عليها 3 زيد عليها 1 زيد عليها 2 كتعطينا 7. لا ميم شوز 8 9 6. هنايا عاوتاني 1 زيد عليه 0 زيد عليه 2 زيد عليه 0، دونك غادي تعطينا 3 15 5 7. ليفيكتيف توتال هذا الصف كامل او لا هذا الصف كامل راه كيعطينا 30. مزيان. دونك بعد ما قدينا هاد لا طابل كندوزو باش نديرو لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس. دونك لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس راكم شفتو كيفاش كناخذ لي موداليتي ديال اكس حيت بغيت لا ديستريبيسيون مارجينال دو اكس مع ليفيكتيف مارجينال دو اكس. غادي يعطينا اون طابل بحال هاد الشكل. داكور. غادي نحط هنايا شنو؟ غادي نحط اكس اي وهنايا ان اي بوان. شنو غنحط هنا؟ غنحط لي موداليتي اللي كياخذ اكس اللي هما 0 1 2 3. منين جبتهم من هنا. هنايا شنو غنحط؟ ليفيكتيف مارجينال دو اكس اللي هو 7 8 9 6. 7 8 9 6. ليفيكتيف توتال هو 30. هنايا نقدر نحسب كاع داكشي اللي بغيت. الا بغينا نحسبو باغ اكزومبل لا موين مارجينال دو اكس سيتادير اكس دوبل باغ اللي هي 1 سور ان في لا سوم من 1 حتى بي ديال اكس اي في ان اي بوان، يعني 1 على ان. شحال هو ان؟ 30. 1 على 30 في لا سوم ديال اكس اي في ان اي بوان. شنو زعما اكس اي في ان اي بوان؟ يعني اكس اي الاولى في ان اي الاولى زائد اكس اي الثانيه في اكس اي الثانيه في ان اي الثانيه متغادي، يعني 0 في 7 زائد 1 في 8 زائد 2 في 9 زائد 3 في 6. هادشي كامل كتقسمو على 30. في لا فان الا درتوها في لا كالكولاتريس غادي تلقاو 1.46 6 باغ ماجوراسيون. الا كان الرقم الثالث فايد 5 راه كنديرو فاصل كنماجوريو هذا كيولي 1.47. دونك فوالا سي لا مويين مارجينال ديال اكس. Passons maintenant pour calculer la moyenne marginale de y. شباب ياك بعدا كلشي واضح؟ واش متبعين معايا ولا لا؟ واش هادشي واضح؟ الصوت ولا الكتابه كتبان، الكونتوني كذلك. دونك كنشوف لي كومونتير ديالكم قولوا لي واش متبعين معايا مزيان ولا لا.
بيان بالنسبه اللي كيدونجوه لي كومونتير راه يقدر يدوز لي كومونتير هكا باش يبان ليه لو طابلو بوحدو داكوغ باش تبان ليه غير لايف. دوزو صبعكم فوق لو تاكتيل بالنسبه للناس اللي متبعين من التليفون، دوزو صبعكم باش تحيدوا لي كومونتير. بالنسبه للناس اللي متبعين في الاورديناتور دونك ديجا راه ما يحتاجوش، راه يقدروا يحافظوا غير يديروا بلان ايكرون ولا يشوفوا اللايف كامل. دونك اون باس بور كالكولي لا فاريونس داكوغ. دونك نحسبوا لا فاريونس. نذكر لا فورمول ديال لا فاريونس مارجينال دو اكس راه هي 1 sur n لا سوم ديال اكس اي موان اكس دوبل بار او كاري في ان اي بوان. يعني شنو؟ يعني كتمشي ديك اكس اي كتنقص منه لا مويان ترفعو بالكاري وكتضربو في ليفيكتيف وانت غادي، يعني كتساوي 1 على ان اللي هو 30 في لا سوم اللي هي شنو؟ دونك ركزوا معايا في هاد لا سوم كيفاش غادي تحسب. اش كدير؟ كتحل واحد من قوس كبير كتقول اكس اي صفر الاولى ناقص لا مويان. شحال لقينا في لا مويان؟ لقينا فيها دونك غابليفو كو اكس دوبل بار لقينا 1.47 يعني صفر ناقص 1.47 رفعها اس 2 وضربها في ليفيكتيف ديالها. شحال هو ليفيكتيف ديال صفر؟ هو 7 في 7 ضربها في 7 زائد الاكس اي الثانيه اللي هي 1 ناقص لا مويان 1.47 رفعها اس 2 مضروبه في ليفيكتيف ديالها. شحال هو ليفيكتيف ديالها؟ 8 زائد لا موداليتي الثانيه واللي هي 2 ناقص لا مويان ارفعها او كاري وضربها في ليفيكتيف ديالها. شحال هو ليفيكتيف ديال 2؟ هو 9 زائد لا موداليتي الاخرانيه واللي هي 3 مضروبه بليتو 3 ناقص لا مويان 1.74 أس 2 في ليفيكتيف ديالها اللي هو 6. سد دابا هذا القوس هذا كتحسب هذا الشيء كامل في لا كالكولاتريس عاد كتقسمو على 30 داكوغ. حسبوا هذا الشيء كامل وقسموه على 30 غادي نلقاو في لا فاريونس دونك الفاريونس دو اكس غادي نلقاو فيها 1.11 تقريبا 1.11 داكوغ ديال لا فاريونس مارجينال ديال اكس. l'écart type marginal de x راه هو الجذر ديال لا فاريونس مارجينال دو اكس، يعني الجذر ديال 1.11 اللي كنلقاو فيها درنا لها الجذر 1.05 1,05 c'est l'écart type marginal de x. Donc voilà une application على la moyenne la variance ou l'écart type ديال la distribution marginale ديال x. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي درنا دابا نعاودوا نطبقوه مي pour le cas ديال la distribution marginale de y. دونك نخلي لكم لو طابلو بالنسبه للناس اللي بغاو ينقلوا لا كوريكسيون ولا شي حاجه 1 مينوت ونمسحوا ونكملوا. Allez, on continue. Nous la distribution marginale ديال y هذا المره دونك راه نفس المفاهيم جوست كنقلبوا الاموريه وصافي. Voilà, donc la distribution marginale de y راه نفس الشيء. عندي une table de contingence فيها جوج ديال لي فاريابل فيها x et y. انا بغيت ندرس اكس راه درسناه قبيله شفنا كيفاش كنديروا له. دابا بغينا ندرسوا y يعني بغيت نلقى لا ديستريبيسيون مارجينال دو y يعني الفاريابل هذا شكون غيكون عندي؟ هو y وليفيكتيف غيكون ليفيكتيف مارجينال دو y اللي مقابل معاه. فاش درنا ديال اكس خدينا اللي مقابل معاه. دابا غنديروا ديال y غناخذوا اللي مقابل معاه وغتكون عندي انطابل بهذا الشكل هذا. هنا غادي نكلاسي لي موداليتي اللي كناخذ y d'accord c'est-à-dire y ما نسميش y i لان i بحال قلتي الكنيه ديال x alors que g هي الكنيه ديال y alors y
هذاك إيكغيك كياخذ لي موداليتي إيكغيك واحد إيكغيك جوج إيكغيك ثلاثة باش ما تلفوش تقولوا لي جبنا هاد لا كولون راه هي هاد لا لين راه غير هادي رديناها كولون توت سامبلومون راه ما درناش شي حاجة ها هي إيكغيك واحد ها هي ها إيكغيك جوج ها هي إيكغيك ثلاثة أنسي دو سويت هاد ليفيكتيف هذا منين جا راه توت سامبلومون هو هاد ليفيكتيف اللي مقابل معنا ها ان بوان واحد ها ان بوان واحد ان بوان جوج الى اخره حتى ان بوان كيو الى جمعت هذا كامل غنلقى ليفيكتيف توتال دونك هنايا لي بارامتر حتى هما عندها دونك عندنا التي قبل ما نديرو هنا فوالا دونك لا موين مارجينال دو ايكغيك دونك هي الاولى لا موين مارجينال دو ايكغيك الا كانت ديال اكس سميتها اكس دوبل بار ديال ايكغيك غتسمى ايكغيك دوبل بار اشنو غتكون كتسوى غتكون كتسوى واحد على ان بحالها فلاس سوم من اي ماشي اي سي جي دونك ردوا البال حيت ما بقيتش كنهضر على اكس اللي عنده اي وليت كنهضر على ايكغيك اللي عنده جي دونك من الجي كتساوي واحد حتى الجي كتساوي اش شحال عندي من موداليتي ديال ايكغيك شوفوا هنايا عندي كيو حتى لواحد العدد كيو يقدر يكون 3 4 اللي بغا يكون ديال شنو ديال ايكغيك جي مضروبه ايكغيك جي مضروبه في ليفيكتيف اللي قدامه يعني مضروبه في ان بوان جي مضروبه في ان بوان جي داكوغ وكنا سي ان بوان جي بالنسبه لا فاريونس في ديال ايكغيك راه هي واحد على ان فلاس سوم من واحد حتى الكيو ديال شنو ديال ايكغيك جي موان ايكغيك دوبل بار لو تو او كاري مضروبه في ان بوان جي راه بحال ديال اكس غير كنقلبوا القضيه وصافي في بلاصه اكس ولا ايكغيك اي فينالمون ليكارتيب ديال ايكغيك هو شنو هو الجذر ديال لا فاريونس ديال ايكغيك tout simplement دونك هادو هما لي فورمول نوطيوهم ونابليكيوهم على ليكزومبل Donc, je vais effacer le tableau pour passer le même exemple, la distribution marginale de Y. Voilà, donc on a le même exemple, c'est l'exemple numéro 1. On dit la distribution, c'est X, Y. D'accord? Donc, la distribution, باش نخرج من لا ديستريبيسيون مارجينال دو ايكغيك راه كيخصني نحسب ليفيكتيف مارجينال سيتادير كيخصني نحسب ان اي بوان ونحسب ان بوان جي هذه اول حاجه راه باين دابا كيفاش كنحسبوا هادشي دونك هنا راه عندنا 7 8 9 6 وهنايا عندنا 3 15 3 15 5 7 داكوغ ليفيكتيف توتال راه هو 30 دونك باش نقادو لا ديستريبيسيون مارجينال ديال ايكغيك غادي ناخذ لي موداليتي ديال ايكغيك نلاقيهم مع ليفيكتيف مارجينال ديال ايكغيك غادي نمثلوهم في ان طابلو كوم لو سويفون دونك قلنا غناخذوا لي موداليتي ديال ايكغيك سيتادير غتكون عندنا ايكغيك جي شنو هما لي موداليتي اللي كياخذ ايكغيك 0 1 2 3 0 1 2 3 ليفيكتيف شنو غنحط هنا غنحط ليفيكتيف اللي مقابل مع ايكغيك اللي هو هذا اللي سميتو ان بوان جي اللي فيه شنو 3 15 5 7 3 15 5 7 ليفيكتيف توتال بيان سور راه هو 30 داكوغ الا جينا نحسبوا دابا لي بارامتر سيتادير نحسب لا موين دونك اكس دوبل بار نذكر بالعلاقه ديالها راه هي دونك بلوتو هنا سي ايكغيك عفوا دونك لقيناش دابا في اكس ولينا في ايكغيك راه هي 1 سور ان فلاس سوم من واحد حتى الكيو ديال اكس اي نون مي ايكغيك جي fois n point g. Alors l'application y double bar غيكون 1 على 30 l'effectif total هو 30 في هذا الصوم 0 في 3
زائد 1 في 15 زائد 2 في 5 زائد 3 في 7. غنحسبوا هادشي كامل وكنقسموه على 30 وكنلقاو بلي إيكغيك دوبل أ راه كيساوي 1.53 تقريبا. يمكن لكم تفيريفيو شوفوا واش لقينا لي ميم فالور او هذا شي خطأ في الحساب. بوغ لا فاريونس نحسبوا دابا لا فاريونس في ديال إيكغيك، لا فاريونس مارجينال دو إيكغيك اللي كتساوي 1 على ان في لا سوم من 1 حتى كيو ديال إيكغيك جي موان إيكغيك دوبل أ au carré fois n point g. Alors شنو كتسوى لنا هاد لا فاريونس؟ دونك في دو إيكغيك راه هي 1 على ليفيكتيف توتال اللي هو 30 في اش فتح واحد القوس وغنعاودو نفس العمليه اللي درنا لاكس. غادي ناخذ لا موداليتي الاولى ديال إيكغيك اللي هي صفر نقسم منها لا موين ديال إيكغيك اللي هي 1.53 ارفعها او كاري وضربها في ليفيكتيف ديالها اللي هو 3 زائد حيت سيت اون سوم زائد اللي تابعوا لا موداليتي الثانيه ديال إيكغيك واللي هي 1 نقسم منها لا موين 1.53 وضربها في ليفيكتيف ديالها اللي هو 15 زائد لا موداليتي الثالثه ديال إيكغيك واللي هي 2 ناقص لا موين مضروبه في ليفيكتيف ديالها اللي هو 5 اي زائد اخر موداليتي واللي هي 3 ناقص لا موين مضروبه في 7. كنجمعوا هاد الحساب كامل كنشوفوا شنو كتعطينا في ديال اكس بلوتو في ديال إيكغيك داكوغ في ديال إيكغيك غادي نلقاو 0.91 تقريبا داكوغ. بيان سور ليكار تيب راه باين هو الجذر ديال 0.91 كنلقاو فيه 0.95 ليكار تيب ديال إيكغيك. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد القضيه هادي. اي اون باس من بعد ما نكملوا لا كوريكسيون اون باس لواحد لا نوسيون واحده اخرى اللي هي لي ديستريبيسيون كونديسيونيل. يلا نكملوا. عافاكم خليو لي كومونتير دابا، خليو لي كومونتير حتى نساليو لا بارتي ديال الكور وغنحط لكم اكزرسيس ونعطيكم واحد المهله باش انكم تناقشوا ليكزرسيس دو ا ا زد. دابا غير انتبهوا معايا. دونك قلنا غادي ندوزو لا ديستريبيسيون كونديسيونيل داكوغ، لا ديستريبيسيون كونديسيونيل ديال اكس اولا ديال ايكغيك داكوغ. دونك نبداو بالاولى. اشنو زعما لا ديستريبيسيون كونديسيونيل؟ انتبهوا معايا عافاكم هذه راه دائما كنلقاوها في ليكزامان وراه شحال من واحد ما كيعرفش يتعامل معاها بويسك راه ساهله هي. لا ديستريبيسيون كونديسيونيل كونديسيونيل جات من كونديسيون وكونديسيون هي شرط. الوغ شنو كتعني كونديسيونيل؟ اعطيني لا ديستريبيسيون ديال اكس بالشرط او علما انه ايكغيك مفيكسيه في واحد العدد ايكغيك جي. تفهمنا؟ لا ديستريبيسيون كونديسيونيل دو اكس ساشون كو ايكغيك كيساوي شي ايكغيك جي راه بحال اللي قلت لك عطيني واحد الجدول جديد لي موداليتي اللي فيه راه ديال اكس. فهمنا؟ لي موداليتي ديال اكس يعني الفاريابل هو اكس ولكن ليفيكتيف ماشي غتاخذ مارجينال حيت ما سميتهاش لا ديستريبيسيون مارجينال سميتها كونديسيونيل. يعني ليفيكتيف اللي غتاخذ ديال ليفيكتيف ديال ديك لا كونديسيون بيضاء. مثلا الا قال لك اعطيني لا ديستريبيسيون كونديسيونيل ديال اكس علما ان ايكغيك مثلا كتساوي ايكغيك جوج، اش غادي دير؟ توت سامبلومون غادي تقاد ان نوفو طابلو حداه غادي تحط هنا لي موداليتي ديال اكس بويس بغاو هما ديال اكس كونديسيونيل دو اكس غتحط لي موداليتي اللي كياخذ اكس كاملين كيف ما هما. دونك غادي نكتب هنايا لي موداليتي دو اكس اي. فهمنا؟ ها لي موداليتي اكس كوبيي كولي هنايا. دابا ليفيكتيف اللي غتحط قدامهم شكون هو؟ ماشي هو ليفيكتيف مارجينال اللي مقابل معاه، لا داكشي خليناه في المارجينال. دابا لا كونديسيونيل غادي تشوف ليفيكتيف على حساب ديك لا كونديسيون. الا قال لك ساشون كو ايكغيك كيساوي ايكغيك جوج شوف فين هي ايكغيك جوج، ها ايكغيك واحد ها ايكغيك جوج سيتادير غادي ناخذوا هذا ليفيكتيف هذا هو اللي غنحطوه هنا. داكشي علاش اون جينيرال كنسموا هذا ليفيكتيف ان جي
شكون هي الجي؟ هي هذيك لا كونديسيون اللي قال لك ايكغيك يساوي ايكغيك اش، ايكغيك واحد يعني الايكغيك الاول او الثاني ولا الثالث ولا الرابع. هنايا للاشاره فقط راه عندكم دو كا باش يعطوكم هذه القضيه هذه، يا اما غادي يقول لكم ايكغيك ساشون كو ايكغيك كتساوي ايكغيك جي، يعني شوف انت شكون هو الجي، مثلا يقدر يقول لك ايكغيك واحد او لا ايكغيك جوج او الى اخره. شوف شكون هو انت اش من ايكغيك علاش قدامي، او لا يقول لك ايكغيك كتساوي واحد العدد الفا، ماشي كتعطيك ايكغيك شي حاجه، ايكغيك يقول لك ساشون كو ايكغيك مثلا كيساوي جوج، ماشي ايكغيك جي، ماشي الجي اللي كيساوي جوج، ايكغيك كيساوي جوج. هذيك الساعه انت غادي تمشي فينا هي جوج هنايا، قلب على جوج هنا فينا هي، ماشي ايكغيك الثاني وانما لا فالور دو، قلب عليها فينا بلاصه في لاطار، تقدر تكون هنا ولا هنا ولا هنا، المهم جوج خذ داك السطر كامل اللي معاه. فهمنا؟ نابليكيو هادشي على اكزومبل باش تفهموا مزيان. مي جو كوا ابخي قبل بعدا نحطوا لي بارامتر، داكور. الوغ في لو كا ديال لا ديستريبيسيون كونديسيونيل دو اكس جي، اش كتعني دابا هاد الكتبه؟ هاد الكتبه راه غير اختزلنا، هادي راه اختزال ديال ان الفاريابل هو اكس والايكغيك فاش مفيكسي في لا فالور ايكغيك جي. يعني مثلا الا قلت لك اعطيني لا ديستريبيسيون كونديسيونيل ديال اكس 3، اشنو كتعني هذه الكتبه؟ ولكن حتى يقولوا لك كونديسيونيل اكس 3، يعني ان الفاريابل هذه شنو كتعني؟ كتعني بلي الفاريابل هو اكس، علما هاد السلاش كتعني ساشون كو او لا بحيث ان هذاك الفاريابل ايكغيك راه مفيكسي في ايكغيك 3. فهمنا؟ راه هذه هي هذه، واضح؟ الوغ هنا اون جينيرال لا ديستريبيسيون كونديسيونيل دو اكس دو جي، اول حاجه نبداو بلا موين كونديسيونيل ديال اكس جي. قبل ما دير لا موين كونديسيونيل ديال اكس جي خاصك تقاد لا ديستريبيسيون كونديسيونيل، هو الاول. من بعد كتجي كتحسب بغيت لا موين كونديسيونيل ديال اكس باينه اكس دوبل بار، وشوف اش من الجي عطيتنا، يعني اكس دوبل بار جي اش كتسوى؟ هي واحد ماشي على ان توتال، اتونسيون راه ماشي على ان توتال. شكون هو ان توتال دابا بالنسبه ليا هنايا؟ الا جمعت هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا غيعطيني واحد العدد هنا اللي هو ان بوان جي. هذا العدد راه ماشي هو ليفيكتيف توتال، وانما هو ليفيكتيف توتال فقط ديال هاد لا ديستريبيسيون، يعني واحد على ان بوان جي. في لا سوم من واحد حتى نشوف شحال من موداليتي كاينه في اكس هو بي ديال اكس اي فوا ان اي فوا ان بوان جي، دونك فوا ان اي فوالا فوا ان اي جي، علما ان جي راها كونستونت، جي ثابته على حسب شنو الكونديسيون عطاك. لا فاريونس مارجينال ديال اكس جي هي واحد على ان بوان جي، بنفس الطريقه لا فالونس ما كيتبدل والو في لا سوم من واحد حتى بي ديال اكس اي ناقص اكس دوبل بار لو تو او كاري فوا ان اي جي. بيان سور جي كونستونت. شنو زعما كونستونت؟ هي هذيك لا كونديسيون مفيكسيا. ليكار تيب ديال اكس دوبل بار ديال اكس جي راه هو الجذر ديال لا فاريونس ديال اكس جي. هذه حاجه هذه عامه دائما. نقولوا عفاكم هاد لي فورميل، عارف يمكن كاين شي واحد عنده شي مشكل هنايا، راه غادي نابليكوها في ليكزومبل وغتبان لكم الامور راه بسيطه. يلا نكملوا. Donc travaillons sur un exemple le cas de la distribution conditionnelle. هنايا عندنا لو ميم اكزومبل اللي كنا خدمناه في الاول كاع، راه خدنا في الكور كامل. اكزومبل واحد، بغينا لا ديستريبيسيون كونديسيونيل ديال اكس ساشون علما هاد السلاش كتعني علما
ان y كيساوي واحد. y كيساوي واحد، ماشي y كتساوي y واحد، ولكن y براسو كيساوي واحد، ماشي y الاول وانما y كيساوي واحد. دونك هنا الفاريابل راه معروف، الفاريابل شكون هو؟ واش x ولا y؟ الفاريابل هو x، لان بغينا لا ديستريبيسيون كونديسيونال دو x. دونك غنقاد ان نوفو طابلو غادي نحط فيه لي موداليتي ديال x. دونك ديجا هنا راه عندي x y، هنا غنحط لي موداليتي اللي كياخذ x. دونك x y شنو كياخذ؟ 0 1 2 3، 0 1 2 3. دابا هنا ليفيكتيف، اش من ايفيكتيف غنحط y كيساوي واحد. سير هنا قلب فين هو y كيساوي واحد، هو هذا. لو كان قالوا لنا x ساشون y كتساوي y واحد، راه هذه ماشي هي هذه، هذه ماشي هي هذه. y كتساوي واحد ماشي هي y كتساوي y واحد، حيت y كتساوي واحد هو هذا فالور هذا. فهمنا؟ هذا هو y كيساوي واحد. اما y كيساوي y واحد راه هو هذا اللي هنا، ها هو y واحد هو هذا. y الاول حنا دابا عندنا y كيساوي واحد، دونك غنخدم بهذا. الوغ غنحط ليفيكتيف، دونك هنا غادي يكون ان اش، غيكون ان اي اش من الجي اللي فيكسينا واحد، او بلوتو هذه شنو هي؟ غادي ان اي واحد ان اي جوج. دونك هنا غيكون ليفيكتيف هذا 3 4 4 4، دونك 3 4 4 اي 4. دابا بور لو كالكول بيان سور لا سوم شحال غادي تعطينا؟ 3 4 4 4 غتعطينا لا سوم ليفيكتيف التوتال ديال هذا ديستريبيسيون هو 15. الا بغينا نحسبوا لها الموين ديالها راه سي تري سامبل، اكس دوبل بار، ولكن اش من الكونديسيون هنا، اش من عدد غادي نحط هنايا؟ واش غنحط واحد؟ لا غنحط جوج. علاش جوج؟ حيت y واحد، y كتساوي واحد هي هذه. فاش من جي فاش جات؟ اش من كولون فاش جات في لا كولون الثانيه، دونك سميتها اكس دوبل بار كتساوي واحد على ان. وشحال هو ان؟ سي 15 فلا سوم من واحد حتى الاش. شوف شحال من موداليتي عندك 4 لي موداليتي ديال اكس حتى 4 ديال اكس اي فوا ان اي اش ان اي جوج. هادشي علاش قلنا جي كونستونت، داكوغ. دونك اكس دوبل بار 2 ايكال 1 على 15 فلا سوم ديال 0 في 3 زائد 1 في 4 زائد 2 في 4 زائد 3 في 4، داكوغ. دونك نحسبوا هذه نشوفوا شحال غادي تعطينا هاد لا موين كونديسيونيل. ما حسبتهاش انا ديجا. دونك 3 3 زائد 4 زائد 8 زائد 12 تساوي ديفيزي بار 30 بلوتو ديفيزي بار 15 اللي هي 1.8. دونك x double bar 2 égale 1,8. Pour la variance, نحسبوا دابا la variance conditionnelle ديال x2. دونك غتكون هي 1 على n اللي هو 15 في لا سوم من 1 حتى ل 4 ديال x i moins x double bar 2 au carré fois n i 2 اللي كتساوي دونك شحال غادي تعطينا؟ 1 على 15. دونك اكس اي الاولى 0 ناقص لا موين اللي لقينا 1.8 رفعها الكاري ضربها في ليفيكتيف ديالها زائد اكس اي الثانيه 1 نقص منها لا موين 1.8 رفعها بالكاري وضربها في ليفيكتيف ديالها 4 زائد اكس اي الثالثه 2 نقص منها لا موين رفعها كاري وضربها في ليفيكتيف ديالها اللي هو 4 زائد شنو درت هنا؟ فوالا هي هذيك لا موداليتي الرابعه اللي هي 3 ناقص لا موين 1.8 في ليفيكتيف ديالها اللي هو 4. دونك سي تو. نقدروا نحسبوا هادشي شوفوا شحال غادي يعطيكم، داكوغ. دونك كالكولي شوفوا شحال غنلقاو هنا. يلا دونك هادي راه غادي تحسبوها راه سي تري فاسيل. انا ما حسبتهاش ديجا باش ما نضيعوش الوقت نكملو.
Donc, il y a un exercice d'examen qui est en. Alors, on passe maintenant à la distribution marginale d'Y, sachant que x est fixé chez L. Donc, l'axe est. Donc, la distribution marginale d'Y, sachant x est fixé pour xi. D'abord, la variable est y. L'effectif, on a la condition. Finalement, on fixe x. Alors, on va mettre un autre tableau pour la chicane. On va identifier les modalités d'y. Donc, on va y, g. L'effectif, on va voir على حسب اش من effectif فاش نفيكسيا x. مثلا الا قال لك x كتساوي x3 يعني غادي تاخذ كاع ليفيكتيف اللي كاين في x3. فين هي x3؟ ها x1 ها x2 ها x3 يعني كاع هذا السطر هذا اللي كاين هنا غدير لك كوبي كولي وغتحطوه هنا. بيان سور حتى هي عندها لي بارامتر ديالها داكور نفس الشيء بحال لو كان ديال x. دونك نقدروا نحسبوهم. Donc, la distribution conditionnelle. Donc, la moyenne conditionnelle d'Y, c'est-à-dire Y, double barre, I, fixe I. كتساوي شنو؟ واحد على NI point. إلا جمعتي هادو غتلقى NI point. شكون هو هاد I؟ على حسب شنو الكونديسيون عطوك. شوف كتكون دوني في ليكزارسيس. في لا سوم من واحد حتى لكيو. علاش كيو؟ حيت العدد لي موداليتي ديال Y هو كيو. يعني كيو ديال لي موداليتي Y. في اش؟ في Y G فوا N I G. وهنايا شكون اللي عندي كونستونت؟ I راه سيت اون كونستونت. لا فاريونس دونك لا فاريونس ديال Y راه هي واحد على N I بوان حيت ليفيكتيف توتال في هذه الحالة راه هو N I بوان. في لا سوم من واحد حتى لكيو ديال Y G moins Y double barre le tout au carré fois N I G. Bien sûr, G, I, c'est une constante. Et finalement, l'écart type d'Y, donc G, Y, l'écart type d'Y, c'est la racine de la variance de Y, tout simplement. Dis-moi l'écart type, ou le de la variance, notez les formules, appliquons à l'exemple. On avance le choix. Donc, on a l'exemple d'Eliman, on a le même exemple. On a pris la distribution conditionnelle d'Y, sachant أن x كتساوي 3. يعني x مفيكسيا x كتساوي 3. يعني دابا الفاريابل راه هو y هو هذا. ولكن ليفيكتيف شكون اللي غادي ناخذ؟ غادي ناخذ ليفيكتيف ديال x كتساوي فيه 3. ها هو x. فين هي 3؟ هي هذه 3. شحال هو ليفيكتيف اللي عنده؟ هو هذا 0 4 1 1. دونك نقادو ان طابلو ونعمرو ليفيكتيف. دونك عندي الفاريابل قلنا سي y g هو الفاريابل كياخذ لي موداليتي. دونك ها هو x y 0 1 2 3. ليفيكتيف اللي كياخذ شنو هو؟ دونك كياخذ ليفيكتيف n 3 جي. علاش n 3 جي؟ نورمالمون n اي جي ولكن اي راه مفيكسيا دونك بليتو ماشي 3 عفوا. x كتساوي 3 فين هي هذه. شحال هو الاي ديال هذه؟ هو 4. علاش؟ حيت 1 2 3 4. دونك n 4 جي. جي خلاص راه فاريابل كيتبدل. شنو هو هذا ليفيكتيف؟ هو 0 4 1 et 1. Donc, هذه هي la distribution conditionnelle ديال y, sachant que x égale à 3. دابا إلا بغينا نحسبوا منها les paramètres ديالها, c'est-à-dire par exemple la moyenne. Donc x ou plutôt y double barre اش من y شنو هي الكونديسيون؟ شنو هو العدد اللي غيكون هنا؟ هو هذاك i فاش نفيكسي x.
فاش نفيكسي اكس هذه الاي ديالو هو 4 واحد على الفيكسيف توتال ديالها اللي هو شحال 1 4 زائد 1 زائد 1 اللي هو 6 دونك 1 على 6 في لا سوم من 1 حتى ل 4 علاش 4 حيت عندي 4 لي موداليتي ديال اكس جي فوا ان 4 جي اللي هي 1 على 6 إيكغيك الأولى صفر في ليفيكتيف اللي قدامها صفر زائد ليكغيك الثانية 1 في ليفيكتيف اللي قدامها 4 زائد ليكغيك الثالثة 2 في ليفيكتيف اللي قدامها 1 زائد ليكغيك الرابعة 3 في ليفيكتيف اللي قدامها 1 نيت. دونك فو فيت لي كالكول نحسب معاكم تما. دونك غادي تعطينا 4 زائد 2 زائد 3 اللي هي 9 مقسومة على 16. دونك كنلقاو 1.5 اللي كان الحساب ديالي صحيح. دونك إيكغيك 4 دوبل هي 1.5. دونك بنفس الطريقة غادي تحسبوا لا فاريونس داكور. لا فاريونس راه سي جوست دي كالكول افير بحال الشكل ديال بحال لو كا ديال لا فاريونس كونديسيونيل ديال اكس جوست هاد المرة بور إيكغيك. دونك جيسبر نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي اللي درنا حتى دابا داكور. اي اون باس لي بارامتر اي لي كويفيسيون. Bien. دونك في هذه تقريبا اخر بارتي اللي كاينه او بلوتو ما قبل الاخير مي في هذا اللايف هذا غادي تكون اخر بارتي في هذا اللايف هذا اللي هما لي بارامتر اي لي كويفيسيون. دونك لي بارامتر و لي كويفيسيون دائما كيتحطوا لنا في ليكزامان خصنا نعرفوا نحسبوهم. راه شي حاجه اللي كالكول ديريكت ستاتيستيك راه كنعاود نقول لكم لي الموديول ديال ستاتيستيك او الموديول ديال الاناليز ماتيماتيك بالنسبه للناس ديال ليكونومي راه سو دي موديول ديال الواحد يجي فيهم 18 19 داكور. جو بليزون با شي حاجه اللي تري سامبل ماشي شي حاجه اللي معقده ولا سكون غير تكونوا ضبطوا الحساب. ولكن هذا ما كيعنيش انكم تحقروهم. راه شحال من واحد حقر لي موديول وجاب فيهم دي نوت اللي هما كريتيك دي نوت كاتاستروفيك. دونك حاولوا عافاكم تركزوا معايا. اول حاجه لي بارامتر في لي بارامتر في الكويفيسيون غادي نشوفوا ما يسمى لا كو فاريونس. دونك لا كو فاريونس اونتر اكس واي غنعطيكم لا فورمول وانتوما نوتيوها. دونك كو فاريونس entre x et y هي شنو؟ هي 1 على n ليفيكتيف توتال في لا سوم من i كتساوي 1 حتى ل i كتساوي p ديال x ديال لا سوم من j كتساوي 1 حتى ل j كتساوي q ديال xi فوا yj فوا NIJ هذا موان X دبل بار فوا Y دبل بار. يعني هذه راه ما داخلاش معاهم في لاصون داكور. يلا نوطيو لا فورميل عافاكم نوطيو لا فورميل باش نابليكيوها في الحساب. دونك هنايا هذه نقدروا نقولوا بوحدها داكور ما داخلاش مع هذا حتى كتحسب هاد لاسوم كامله كتسمى دوبل سوم. هاد لاسوم كامله عاد كتقسم لنا لا موين ديال اكس مضروبه في لا موين ديال ايكغيك داكوغ. حتى كتحسب هادشي كامل عاد كتحسب فيه كتنقص منه اكس دوبل بار ايكغيك دوبل بار. هنا كيفاش كنحسبوا هاد الدوبل سوم كيفاش كيتحسب لا دوبل سوم راه سي تو سامبلومون كتساوي. دونك الكوفاريونس شنو هي دائما هي 1 على ان في شنو عندي لي فاريابل هنايا في هاد لاصوم هو كاين اي وكاين جي بجوجهم كيتبدلوا. يعني الاول في الاول زائد الى اخره. يعني هذه غتعطيني اكس واحد في ايكغيك واحد في ان واحد واحد زائد اكس واحد ايكغيك جوج في ان واحد جوج زائد اكس واحد في ايكغيك ثلاثة في ان واحد ثلاثة زائد كتبقى غادي حتى اخر موداليتي اللي هي اكس P في Y Q في N و P Q كتسد القوس وكتنقص لنا X دوبل بار فوا Y دوبل بار.
دونك بيان سور هذا الشرح ديالها راه شويه كومبليكي داكوغ كيبان شويه في شكل شويه ما عندكش ما كاينش كيفاش نحسبوه مي اون فوا نديرو ليكزومبل راه غيبان لكم كو سي تري تري فاسيل باش تحسبوا هاد لو دوبل سوم داكوغ جوست نوتيو لا فورمول باش تكونوا عارفينها غنعطيكم لا ميثود براتيك كيفاش تحسبها من لا طابل رابيدمون يلا. يلا ناخذ اكزومبل دائما ليكزومبل اللي عندنا في الاول داكوغ دونك عندي هذا ليكزومبل هذا بغيت نحسب منه لا كوفاريونس يلا عافاكم حطوا دوك لي كلافي حطوا لي كلافي وانتبهوا معايا الكالكول ديال لا كوفاريونس كيفاش غادي نديروا نحسبوها راه دائما غتلاقاو معايا في ليكزامان دونك انتبهوا بعدا كيفاش غادي تحسب لا كوفاريونس اونتر اكس واي دابا نساو العلاقه ردوا معايا بال البراتيك اول حاجه خاصني نكون بعدا حاط اكس دوبل بار و اي دوبل بار حيت الا بغيتو في البال في العلاقه راه كاينين دونك خاصهم يكونوا ديجا محسوبين الا قالوا لك كالكولي الكوفاريونس راه اول حاجه بعدا خاصك تكون كالكولي لا موين ديال اكس وكالكولي لا موين ديال اي دونك الاكس كنا لقينا فيه 1.47 الاي الى عقلت كنا لقينا فيه فوالا 1.53 فهمنا دونك ديروا ان فلاش باك شوفوا واش هما هادو لي فالور اللي كنا لقينا ولا لا. Voilà, donc on a donc ça vous met la covariance. Donc covariance entre x et y. اش غادي تصور؟ غتسوى اول حاجه كنفتح واحد المعكوفه كنقول واحد على ان هو ليفيكتيف توتال ليفيكتيف توتال راه عندي هنايا هو 30 انا شنو بغيت ندير بغيت نحسب الكوفاريونس ديال هاد ليتود هادي اكس y واحد على ان واحد على 30 في اشنو كدوز على هاد ليفيكتيف اللي عندك الوسط راه بلا ليفيكتيف مارجينال راه ما درناش كاع ليفيكتيف مارجينال الا ما عندوش شي دخل هنايا الا في لا موين راه ديجا حسبناها كدوز على واحد بواحد في هاد ليفيكتيف اللي عندك كل واحد بواحد كتضربو في الاكس ديالو في الاي ديالو تو سامبلومون وكتزيد عليه الاخر اللي تابعو لا موبال ليفيكتيف الاول اللي عندي هنا هو اكس هو واحد ديال من ديال صفر وديال صفر الو غادي ندير واحد في صفر في صفر زائد ليفيكتيف اللي تابعو هو 3 ديال من ديال واحد وديال صفر الو 3 في واحد في صفر زائد ليفيكتيف اللي تابعو ديال جوج وديال صفر دونك واحد في جوج في صفر زائد ليفيكتيف اللي تابعو اللي هو جوج ديال من ديال 3 وديال صفر 3 يعني ليفيكتيف هو جوج في 3 في صفر زائد ها انت ساليتي السطر الاول كتنزل للسطر التحتاني كتعاود نفس العمليه يعني صفر في صفر في واحد صفر في صفر في واحد زائد 4 في واحد فرق في واحد او بلوتو هنايا فوالا 4 في واحد في واحد 4 في واحد في واحد زائد ليفيكتيف اللي تابعو واحد في جوج في واحد 1 2 1 بلس 3 في 3 في واحد 3 في 3 في واحد بلس السطر الثالث جوج في صفر في جوج 2 fois 0 fois 2 plus 4 fois 1 fois 2 donc هادشي اللي بيان الدراري الصغار داكوغ donc 4 fois 1 plutôt fois 2 زائد 2 fois 2 fois 2 الى اخره كتبقى غادي كتكمل داكوغ كدوز عليهم كاملين فهمنا كاملين
Donc, 2 fois 2 fois 2, 1 fois 3 fois 2, plus 1 fois 3 fois 2, plus السطر الأخير 0 في 0 في 3 إلى آخره حتى كدوز عليهم كاملين. بيان سور هذا الشيء هذا كامل اللي درتيه هنايا كتجمعو في قوس هاد لاصون كاملة كتقسمها على 30 هو الأول، عاد كنقصو منها شنو؟ إكس دوبل بار 1.47 مضروبة في 1.53. كتحسب هاد لاصوم كاملة كتقسمها على 30 كتشوف النتيجة اللي عطات كتنقص منها هادي. راه ردوا البال كاين اللي كيدير واحد الخطأ خايب كيحسب لاصوم كاملة كينقص منها هادي عاد كيقسمها على 30 راه خطأ. راه ديما القسمة والضرب كيسبقوا زائد وناقص. فهمنا؟ راه درت لكم انا اصلا بين قوسين باش تعرفوا بلي هذيك هي الأولى. دونك هنايا ملي غادي نحسبوا هاد لا كوفاريونس اونتر اكس اي ايكغيك غادي نلقاو بلي النتيجة هي ناقص 0.11. داكوغ؟ دونك هذه هي النتيجة ديال لا كوفاريونس. عافاكم واش كاين اللي شي واحد ما استوعبش هادشي اللي درنا هنا؟ واش كاين شي واحد ما فهمش هادشي اللي درنا هنايا دابا؟ كيفاش حسبنا هاد لاصوم منين جبنا هاد الاعداد؟ دونك غنشوف لي كومونتير. دونك غادي نعاود نكتب لكم لا فورمول هنايا الفوق كيفاش كنديروا نحسبوا لا كوفاريونس. الوغ لا كوفاريونس اونتر اكس اي راه هي 1 على ان في لا سوم ديال اكس اي ايكغيك جي ان اي جي ناقص اكس دوبل بار فوا ايكغيك دوبل بار. اكس دوبل بار و ايكغيك دوبل بار راه هما لي موين مارجينال راكم عرفتوهم كيفاش كيتحسبوا ماشي مشكل. دابا هاد لاصوم هادي هي اللي فيها شويه ديال الاشكال. كيفاش غدير تحسب هاد لاصوم؟ راه قلت لك كيفاش غدير. كتمشي لاطابل ديالك لاطابل دو كونتيجونس كدوز على ليفيكتيف واحد بواحد. كاع هاد الخانات اللي كاينين عندك هنا في ليفيكتيف راه ماشي كتغير موداليتي غير ليفيكتيف كدوز عليه واحد بواحد. كل افيكتيف كتضربو في مو با ها مو هي ايكغيك وبا هو اكس. دونك واحد في الايكغيك ديالو صفر في الاكس ديالو صفر. ها هي واحد صفر صفر زائد اللي تابعوا شنو تابعوا؟ تابع ثلاثة ديال من؟ ديال ايكغيك واحد وديال اكس في صفر يعني زائد 3 في 1 في صفر. ها هي 3 في 1 في صفر زائد اللي تابعه اللي هي واحد ديال من هاد واحد ديال جوج وديال صفر. وحنا غاديين فيهم كاملين كدوز على واحد 3 1 جوج كدوز عليهم كاملين. داكوغ؟ داكشي كامل كنجمعو راه بيناتهم الزائد كاملين. كنقول هذا في هذا في هذا زائد هذا في هذا في هذا زائد هذا في هذا في هذا الى اخره. كتجمع ديك لاصوم كتقسمها على 30 عاد كتنقص منها اكس دوبل بار في ايكغيك دوبل بار. ندوزو لاخر كويفيسيون عندنا واللي هو الكويفيسيون دو كوريلاسيون لينير. دونك نسحب لو طابلو باش نليبري شويه ليسباس. اوكي دونك لو كويفيسيون دو كوريلاسيون لينير دونك هذا مهم تعرفوا كيفاش تحسبوه. وابخي شوفوا البوليكوبي ديالكم عنده دي زانتربريتاسيون ديالو تاويلات الا كانت قداو قدا الا كانت قداو قدا شنو كنقولوا راه بارفو كيحطوا هذوك لي كيسيون دو كور. الوغ لو كويفيسيون دو كوريلاسيون لينير كنرمزوا له ار صغيره هو شنو؟ سي توت سامبلومون لا كوفاريونس اونتر اكس اي ايكغيك مقسومه على ليكارتيب ديال اكس فوا ليكارتيب ديال ايكغيك. هذا هو الكويفيسيون دو كوريلاسيون لينير توت سامبلومون. كدير الكوفاريونس العدد ديال في الكوفاريونس اكس ايكغيك مقسومه على ليكارتيب ديال اكس في ليكارتيب ديال ايكغيك. راه غير التطبيق عددي وصافي. داكوغ ما يحتاجش كاع اكزومبل. دونك نوطيو هاد لا فورمول باش نعطيكم واحد ليكزارسيس نخدمو ان شاء الله.
اوكي دونك با بزوان نخدموا اكزومبل. يلا دونك نخدموا هذا ليكزارسيس هذا اللي عندنا هنايا. دونك عندنا ليكزارسيس اللي هو ماخوذ من ليكزامان ديال لا سيسيون نورمال ديال العام الفائت 2017 من القطب الجامعي اكس ملول اللي تابع جامعه المنصور اكادير. داكوغ دونك عندنا هنا حطوا لنا ديجا لو تابلو هما عمرهم من عندهم. هنا كوم رومارك حنا شفنا غير لو كا ديسكري قبيله في دوك لي كالكول درنا غير لو كا ديسكري. تفكروا شنو هو الديسكري والكونتينيو. الديسكري كنحطوا اعداد، الكونتينيو كنحطوا مجالات، فهمنا؟ الوغ هنا شفنا الكالكول ديال الديسكري باين في لو كا ديال الكونتينيو اشنو كيتبدل؟ شنو غادي يتبدل الا عندي هنايا مجالات؟ راه ما كيتبدل والو، راه نفس القواعد كيبقاو، غير هو في عوض مثلا باش بغيت تحسب لا مويان الا عندك هنايا مثلا فوالا هذا نسموه هو اكس اي وهذا هو ايكغيك جي. ملي غنبغي نحسب باغ اكزومبل لا مويان راه العدد اللي كاين هنا شنو هو؟ عندي مجال، ولكن شكون اللي كيمثل المجال؟ هو لو سونتر دو كلاس. الا عندكم واحد لانترفال ا و بي راه لو سونتر دو كلاس ولا لو سونتر دو لانترفال كنرمزوا له سي اي راه هو ا بلس بي سور 2. يعني شنو؟ ملي نحط لكم شي تمرين فيه المجالات بحال هذا الشكل راه تو سامبلومون سيرو كل مجال تحسبوا ليه السونتر دو كلاس ديالو. السونتر دو كلاس ديال 15 25 شوفوا شحال هو وحطوه هنايا في الجنب خدموا به، هو اللي توليو تخدموا به. عطاكم نتوما بحال اون نوفيل كولون ديال اكس اي غير ما فيهاش المجال فيها السونتر دو كلاس. واش فهمتوا هذه القضيه ولا لا؟ باش تقدروا تخدموا التمرين. واش فهمتوا شنو كنديروا ملي كيكونوا عندي لي زانترفال المجالات ما عنديش قيم عاديه؟ دابا هنايا ايكغيك ما فيهش المشكل، ايكغيك فيه اعداد عاديه، ولكن بالنسبه لاكس عندي مجالات. كيفاش غادي ندير نحسب وانا عندي المجالات؟ tout simplement كنعوض كل مجال كنعوضو بلو سونتر دو كلاس ديالو مركز المجال. وكيفاش كندير نحسب مركز المجال؟ كندير لو بورن انفيريور زائد لو بورن سوبيريور مقسوم على جوج. مثلا الا بغيت نحسب المركز المجال 15 25 غادي ندير 15 زائد 25 كتعطينا شحال؟ كتعطينا 40 على جوج هي 20. الوغ هنا نقدر نعوضو ب 20. داكوغ نقدروا نعوضوها ب 20. لا ميم شوز هنايا 25 زيد عليها 30 مقسومه على جوج غادي تعطينا 27.5. 30 زيد عليها 40 مقسومه على جوج 30 زيد عليها 40 هي 7 هي 70 مقسومه على جوج هي 35 و40 زيد عليها 60. دونك هنا غادي نلقاو بلي السونتر دو كلاس هو 50. تقدروا تعاودوا تفيريفيوهم وهنا كنقدروا نكالكوليو ديريكتومون نفس القواعد. الوغ لو طرافاي افير في هذا التمرين شنو هو؟ اول حاجه غادي نحسبوا لا مويان اكس دوبل بار لا فاريونس ديالها لي كارتيب ديالها ليكغيك دوبل بار لا فاريونس ديالو لي كارتيب ديالو. ابري قالوا لكم هنا ام او سا فو دير كوا ام او سي لو مود ديال اكس. كي غادي تحسب لو مود ديال اكس شد بعدا هذاك اكس قاد ليه لا ديستريبيسيون مارجينال ديالو ديال اكس وحسب ليه لو مود. راه باين لو مود كيفاش كنحسبوه لا ميديان وهنايا حسبوا لنا اكس دوبل بار ساشون كو y كتساوي 1. اي فينالمون حسبوا لا كوفاريونس اي لو كوفيسيون دو كوريلاسيون لينير.
اذا بهذا التمرين غادي نكونوا وصلنا للنهايه ديال هذا البث المباشر، هذه الحصه المباشره اللي درنا اليوم. نتمنى تكونوا استفدتوا خديتوا معلومات بخصوص الشابيتر ديال لي سيري ستاتستيكال دو فاريابل. نعاود نذكر بهذا الشيء اللي درنا. دونك درنا لا ديستريبيسيون مارج، درنا اول حاجه التقديم ديال لي طابلو دو كونتيجونس، كيفاش كنمثلوا كنجسدوا دي دوني في اون طابل بهذا الشكل، وكيفاش كنقراو هاد لي دوني. من بعد درنا لا ديستريبيسيون مارجينال سوا ديال اكس او ديال ايكغيك ولي بارامتر اللي متعلقين بهم. ابخي شفنا لي ديستريبيسيون كونديسيونيل كيفاش كنحسبوهم، اي فينالمون كيلكو بارامتر اللي هما لا كوفاريونس و لو كويفيسيون دو كوريلاسيون لينير. دونك هنا غادي نوقفوا. نتمنى تكونوا استفدتوا. ما تبخلوش بالبارطاج ديال هذا اللايف، راكم عارفين شي حاجه اللي فيها استفاده، ماشي كنغنيو هنا ولا كنديروا شي حاجه ديال التسليه، مي حنا هنايا كنتعاونوا مع الطلبه ومع التلاميذ اللي مقبلين على الامتحانات سواء ديال الليسي او ديال لونيفرسيتي. دونك بارطاجيو هذا اللايف، طاقيو صحابكم باش كلشي يستافد وباش تعمل استفاده. ان شاء الله التمرين انا غادي نحاول نحط لكم ابخي صحيح او نديروا لايف اخر نصحوا فيه ليكزارسيس. بيان سور هذا اللايف راه غادي يبقى بالنسبه للناس اللي ما قدروش انهم يتفرجوا فيه باش يعاودوا يتفرجوا فيه على خاطرهم. غادي نحاولوا ان شاء الله نديروا دوطخ سيونس، حصص مباشره اخرى على شكل لايف، سواء في الموديول ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف او لا في الموديول ديال لاناليز ماتيماتيك، بالخصوص الشابيتر ديال لانتيغرال والشابيتر ديال ديفلوبمون ليميتي والشابيتر ديال لي فونكسيون دو بليزيور فاريابل. كان معكم الاستاذ اسحاق غانم. السلام عليكم.